السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكمل الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الأناليز. واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا آخر حصة بالنسبة للفونكسيون إيبربوليك. واليوم إن شاء الله نشوفوا لا فونكسيون كوتونجونت إيبربوليك والانفيرس ديالها وهي فونكسيون أرغيومون كوتونجونت إيبربوليك. دونك هاد لي فونكسيون خاصكم ضبطهم لانهم راه كيتحطوا في ليكزام، واخا ما يحطهمش البروف في الكور راه كيحطهم في ليكزام. لقيتهم في بعض لي زيكزام بالنسبه للكوتونجونت سيكونت كوسيكونت اكسيتيرا كاينين في لي زيكزام بحال الميب اكزومبل. لقيتو في واحد ليكزام الميب ديال لينسا، لقيتو في واحد ليكزام بالنسبه لهاد كوتونجونت وبالنسبه لاس ام بي سي اللي ما كيتعمقوش بزاف في المات. لقيتهم في واحد ليكزام عندهم هنا لانه بسيط، حيت كنهضروا على كوتونجونت راه هو واحد على طونجونت صافي. طونجونت راه قريناها، دونك واحد على طونجونت سيمبلومون. حيت كنهضروا على سيكونت وهي واحد على كوسينيس، حيت كنهضروا على كوسيكونت هي واحد على سينوس، يعني شي حاجه باينه. مزيان، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فونكسيون كوتونجونت ايبربوليك. مزيان، لا فونكسيون كوتونجونت غنكتبوها هي كوتونجونت ايبربوليك دو اكس. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كوتونجونت هي المقلوب ديال اش؟ واحد على طونجونت ايبربوليك دو اكس. سي بيان. حنا شنو كنا كنقولوا ان طونجونت ايبربوليك دو اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا طونجونت ايبربوليك دو اكس كتساوي لنا سينوس ايبربوليك دو اكس مقسومه على كوسينيس ايبربوليك دو اكس. مزيان، الا درنا المقلوب ديالو يعني غادي نقلبو حتى هذا، دونك كتعطينا سينوس ايبربوليك دو اكس مقسومه على كوسينوس ايبربوليك دو اكس مقسومه على سينوس ايبربوليك دو اكس. مزيان، اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دونك اكسبونونسيال، لان نجيو نكتبوها هنايا كوسينوس ايبربوليك دو اكس اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال موان اكس على جوج. مزيان، بينما سينوس ايبربوليك دو اكس لا ميم شوز هي كيكون ناقص اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس على جوج. مزيان، الا درنا هادي، الا درنا شنو غنديرو؟ غنديرو هادي مقسومه على هادي. الا درنا هادي مقسومه على هادي يعني قسمنا هادو، دونك هادي تمشي مع هادي غتبقى لنا اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال موان اكس واكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس اكسيتيرا صافي. يعني تعطينا اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال موان اكس مقسومه على اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس. سي بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي الاولى، التعريف ديال كوتونجونت ايبربوليك. مزيان. الوغ بالنسبه للكوتونجونت ايبربوليك الدومين ديفينيسيون ديالو شكون هو؟ هو ار ايطوال. علاش ار ايطوال؟ لانها اشنو خاصو يكون هنا لتحت؟ هذا خاصو ما يساوي لنا الصفر. فوقاش ما يساوي لناش هذا صفر؟ هذا فوقاش يساوي لنا صفر؟ هي الا كانت اكس كتساوي صفر، الا كانت اكس كتساوي صفر غتعطينا اكسبونونسيال صفر ناقص اكسبونونسيال صفر، يعني تعطينا زيرو. لان هذا عطينا واحد وهذا واحد، واحد ناقص واحد زيرو. يعني الحاله فاش يساوي هذا لتحت صفر، الا كان اكس غادي يساوي لنا صفر، حنا ما بغيناش يساوي صفر، يعني غادي يعطينا ار، يعني مجموعة التعريف ديال هذا ار الا زيرو. حيت كنقولوا ار الا صفر يعني ار ايطوال صافي. يعني مجموعة التعريف ديالنا ديال كوتونجونت ايبربوليك هو ار ايطوال. يعني الا جينا نرسمو كوتونجونت ايبربوليك الرسم ديالو ما غاديش يكون معرف فاش في الصفر، يعني غادي يكون اكزومبل نرسمو هكا هكا. دونك هنايا ما معرفش في هذا الصفر، هذا ما معرفش، يعني ما عندوش الصورة في هذا اللاكس. هذا هو اللاكس ايكغيك وهذا اكس. مزيان. الوغ الرسم ديالو هو بسيط، غادي يكون بحال هكا. شوف معايا، يعني هنايا غتكون عندنا واحد وهنا ناقص واحد، لان عندنا هذا هو الدومين ديفينيسيون ديالو وهذا الايماج ديال الدومين ديفينيسيون ديالو، يعني ما معرفش فاش، يعني ما امبوسيبل نلقاو الايماج ما بين هاد دو بوين هادو ناقص واحد وواحد. يعني ناقص واحد وواحد امبوسيبل انك تلقى الايماج الفوق هنا ولا هنا، يعني تلقى عفوا بيناتهم امبوسيبل تلقى الايماج في هاد البارتي هادي، في هاد الانترفال هذا. علاش؟ لانه ما داخلش في الايماج. مزيان، يعني الرسم غادي يكون الفوق والرسم غادي يكون لتحت. مزيان، الرسم كيكون بحال هكا، دونك كيكون بحال هكا وطالع، دونك وجاي لهنايا لا ميم شوز داير بحال هكا، ولكن ما كيقطعش ناقص واحد لان ما معرفش في ناقص واحد، وما كيقطعناش واحد، كيكون كونفيرج صافي، كيكون مقارب ليه. دونك هذا هو كو طونجونت دو اكس وهذا هو كو طونجونت
اكس صافي. هذا هو اللاكس ديالنا اكس، ركز معايا. هذا راه غير واحد بارتي ان وهذه ناقص ان بالنسبه للاكس ايكغيك. دونك هذا هو الرسم ديالنا. من هذا الرسم هذا نقدروا نستنتجوا بزاف د الحوايج. اول حاجه لا ليميت، يعني الا جينا نشوفوا الليميت نتاع اكس طونفيغ لاش نقولوا حنا البلوس لانفيني ديال اش ديال كوطونجونت ايبربوليك دو اكس. حيت كنقولوا بلوس لانفيني يعني ماشي هكا، حيت كنمشيو لبلوس لانفيني. هاد الداله هادي لاش ماشي كنقارب لنا لواحد مزيان، يعني كتساوي لنا واحد مزيان. ثاني حاجه ان الليميت ديال اكس طونفيغ موان لانفيني، يعني نقدروا نحددوا هاد ثلاثه لانهم مفتوحين، نقدروا نحددوا الليميت ديالهم. يعني موان لانفيني ديال كوطونجونت ايبربوليك دو اكس اشنو كيساوي لنا موان لانفيني. ها هو موان لانفيني، ها هو موان لانفيني. حيت كنمشيو موان لانفيني لا فونكسيون ديالنا اش كتخسر؟ كتخسر بهذا اللاكس هذا. شكون هو؟ هو ناقص واحد، يعني ناقص واحد مزيان. دونك لا ليميت ديال اكس طونفيغ اش درنا موان لانفيني بلوس لانفيني، دابا نديرو ناقص واحد. ها هي ناقص واحد ديال كوطونجونت ايبربوليك دو اكس. بالنسبه لناقص واحد، واش ناقص ولا بلوس؟ لاش كيقترب؟ ها هو فين ناقص واحد، ها هو ناقص واحد. دونك يعني جاي هكا، يعني مالو، يعني جاي من هالجهه، يعني غوش، يعني موان صافي. يعني ناقص واحد موان، ها هو ناقص واحد موان. لا فونكسيون ديالنا لاش كتمشي؟ نازله لتحت، يعني نازله لاش؟ لموان لانفيني، نازله لموان لانفيني. سي تري بيان. وبالنسبه لليميت ديال اكس طونفيغ ان، واش بلوس ولا موان؟ حيت كنقولوا ان ها هو يعني جاي من اليمين ادغوات، يعني بلوس هنا صافي ديال كوطونجونت ايبربوليك دو اكس. الوغ لاش كيقترب؟ ها هو لا فونكسيون ديالنا كيمشي، حيت كيجي الواحد كيطلع للفوق، كيطلع لاش؟ البلوس لانفيني. سي تري بيان. دونك حنا قدرنا نحددو شحال من ليميت، 4 د لي ليميت، يعني خاص تكون ضابطهم مزيان. الوغ نكملو. نقدروا نقولوا واش هادي واش بير ولا امبير، سي سامبلومون. يعني باش نعرفوا بير ولا امبير فانه خاصنا نقولوا بعدا بوغ توت اكس لاش كينتمي للمجموعه التعريف ديال هذا وهو ار ايطوال. غنشوف واش ناقص واحد كينتمي لار ايطوال. وي وي. دونك هذا كيامبليك ان ناقص واحد، ان ناقص اكس عفوا، فانه كينتمي لار ايطوال. يعني نقدروا نحسبوا الايماج ديال ناقص اكس. دابا عندنا الحق اننا نقولوا كوطونجونت ايبربوليك ديال ناقص اكس صافي. اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد على طونجونت ايبربوليك ناقص اكس. وكنعرفوا ان الطونجونت انه امبير، يعني الناقص غيخرج. طونجونت ايبربوليك دونك كتعطينا واحد على طونجونت ايبربوليك دو اكس. ها الموان. وشكون هي هذه؟ هي موان كوطونجونت ايبربوليك دو اكس. يعني اش؟ يعني حتى كوطونجونت ايبربوليك دو حتى كوطونجونت ايبربوليك انه امبير. دونك هذا اون فونكسيون امبير. يعني ان لا فونكسيون كوطونجونت فانها فونكسيون امبير. نقدروا نكتبوها على الشكل، نقدروا نعوضوا الموان هنا والموان هنايا صافي، وتخرج لنا في الكوس والسينوس تبقى لنا كنعرفوا امبير وامبير. ولا اون ديريكتومون باستخدام هاد البارتي هادي. سي بيان. دونك دابا بيناها انها امبير. دابا نشوفوا ثاني حاجه شنو عندنا نقدروا نسجلوا في هاد لا فونكسيون هادي، وهي ان لا فونكسيون ديالنا مالها ستريكتومون ديكرواسونت. فهمتي؟ شوف كي دايره تنازليه، ها هي تنازليه صافي. وعاوتاني هنا مالها تنازليه مناش؟ من الموان لانفيني بلوس لانفيني، ولكن ما معرفاش في الصفر. يعني اش؟ يعني نقدروا نقولوا على هاد الفونكسيون هادي اي ان فونكسيون ستريكتومون ديكرواسونت عفوا، لانها تنازليه. ها هي تنازليه ديكرواسونت décroissante décroissante. Donc بما انها décroissante et continue sur كتبوا بعدا sur R étoile ركز على étoile لانها ما عرفاش في الصفر مزيان. بما انها strictement décroissante sur R étoile ومالها او continue، يعني مالها؟ يعني انها بيجيكتيف. اي بيجيكتيف يعني انها بيجيكتيف. دونك يعني ان لا فونكسيون ديالنا بيجيكتيف sur H sur R étoile. إلا كانت بيجيكتيف يعني أدمي
ان فونكسيون ريسيبروك، يعني انك كتقبل لينا واحد لا فونكسيون ريسيبروك، يعني كتقبل لينا الانفيرس. مزيان، نقدروا دابا نحسبوا الاشتقاق. نسينا ما حسبناش الاشتقاق، الاشتقاق ديال كوطونجون. اجي نمحيو واش الوغ نمحيو هاد البارتي ونحسبوا الاشتقاق ديالنا. الوغ الاشتقاق شي سامبلومون الاشتقاق ديال كوطونجونت ايبربوليك دو اكس هو اكزاكتومون الاشتقاق ديال كوسينيس ايبربوليك دو اكس على سينوس ايبربوليك دو اكس. مزيان، متفق معايا؟ مزيان، غنخدت العلاقه ديال اف على جي، يعني الاشتقاق ديال الكوس ايبربوليك دو اكس فوا اش فوا سينوس ايبربوليك دو اكس ناقص الاشتقاق ديال سينوس ايبربوليك دو اكس في الكوس ايبربوليك دو اكس مقسومة على اش؟ على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري. سي تري بيان. اشنو كتساوينا؟ كوسينوس الاشتقاق ديالو هو سينوس ايبربوليك، يعني سينوس ايبربوليك في سينوس ايبربوليك يعني سينوس ايبربوليك او كاري. مزيان، ناقص الاشتقاق ديال سينوس ايبربوليك هو كوسينوس ايبربوليك، كوسينوس في كوسينوس يعني كوسينوس ايبربوليك دو اكس او كاري مقسومة على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري، كلشي او كاري. سي تري بيان. دونك حنا كنعرفوا ان سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري ناقص كوسينوس ايبربوليك دو اكس او كاري ناقص سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري اش كتساوي لنا؟ واحد. مزيان، الا ضربنا كلشي في الناقص، يعني هذا في الناقص وهذا في الناقص، يعني هذا يعطينا هذا في الناقص. صافي، يعني ان سينوس ايبربوليك او كاري ناقص كوسينوس ايبربوليك او كاري فإنها كتساوي ناقص واحد، يعني هذا ناقص واحد، يعني ناقص واحد على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري. سي تري بيان. كنعرفوا ان واحد على سينوس ايبربوليك دو اكس اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كوسيكونت، كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. مزيان، الا درنا هذا او كاري يعني هذاك او كاري، يعني هذا كتساوي لنا ناقص كوسيكونت ايبربوليك، هاهي ناقص كوسيكونت ايبربوليك دو اكس. صافي، ولكن ما تنساش او كاري، او كاري. سي تري بيان. دونك داكشي لقيناه هي، وهادي راه كتساوي لنا نيت ناقص كوسيكونت ايبربوليك او كاري. سي تري بيان. ونقدروا نلقاو هاد النتيجه باش نقدروا نفرقوا هادي. ها انت نحيدو هنا ونحاولو نفرقوها، يعني اش كتساوي لنا؟ الا فرقناها تعطيك سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري ناقص كوسينوس ايبربوليك دو اكس او كاري على سينوس ايبربوليك دو اكس او كاري. مزيان، هذا مع هذا يعطينا ان، ياك واحد. مزيان، الكوس على سينوس ايبربوليك يعني تعطينا طونجونت ايبربوليك. صافي، كوطونجونت ايبربوليك يعني هادي اش تعطينا؟ واحد ناقص كوطونجونت ايبربوليك دو اكس اشنو او كاري. مناش جبنا هادي راه هي هادي. صافي، يعني هنا ضربنا او كاري او كاري وهادي نضربوها في او كاري وكتعطينا او كاري كوطونجونت ايبربوليك دو اكس. هذا فيما يخص الاشتقاق. وضروري الاكس اشنو خاصو يكون؟ ابارتيان ا ار ايطوال. سي تري بيان. علاش؟ لان اصلا هاد السينوس ها نتوما بحال السينوس ايبربوليك دو اكس الا عوضنا اكس بالصفر غتعطينا صفر. صافي، الا عقلتو على الرسم ديالها. انا كنقولك عقلو بزاف على الرسم، حيت كتعقل على الرسم كتعقل على كلشي، اي حاجه بغيتيها كتجبدها. الو دونك بالنسبه سينوس ايبربوليك كي دايره في الرسم؟ سينوس ايبربوليك دايره بحال هكا. صافي، يعني الا جينا نحسبوا سينوس ايبربوليك دو زيرو شحال غتعطيك؟ غتعطيك زيرو، كتمر في الزيرو. صافي، يعني هنايا غادي يعطينا زيرو، يعني واحد على زيرو ما معرفاش. صافي، دونك خاصنا ضروري ان نحيدو الزيرو، يعني ار كامله الا صفر، يعني هذه ار كامله الا في البوان صفر، يعني في البوان صفر فاش تساوي لنا صفر الا عوضنا. اما شي حاجه بدلنا صفر هنا امبوسيبل تعطيك صفر هنا. سي تري بيان. الوغ نمحيو دابا نشوفو لو انفيرس ديالها. مزيان، الوغ قلنا انه اشنو قلنا؟ نخليو هذا الرسم هذا باش نحاولو نرسمو. قلنا انه لا فونكسيون ديالنا كوطونجونت ايبربوليك، كوطونجونت ايبربوليك معرفه مناش؟ من ار ايطوال طون، ياك من ار ايطوال لاش المجال موان لانفيني
ناقص واحد بلس لانفيني. مزيان، هذا فيما يخص كوتونجون. وقلنا انها مالها بيجيكتيف في هذا المجال في ار ايطوال. صافي، يعني ستريكتومون ديكرواسونت، هي ستريكتومون ديكرواسونت اي كونتيني، يعني ادمي ان فونكسيون ريسيبروك، يعني المقلوب ديالها لا فونكسيون ريسيبروك ديالها، وهي لو انفيرس ديالها هو لو ارغيمون كوتونجونت هيبربوليك، يعني المقلوب ديال هذا، يعني من ناقص موان لانفيني ناقص واحد، ياك، واحد بلس لانفيني طون فيغ اش. هذا هو الدومين ديفينيسيون ديالو باش نعرفها في ار، ولكن الايماج ديالها خاصها تكون ار ايطوال. صافي، مزيان. الا جينا نرسموها هنايا، هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك. اول حاجه، واحد والناقص واحد فاش محددين في ايكغيك، يعني غادي يوليو محددين في اكس، يعني ها هو واحد وناقص واحد. مزيان، يعني ان الدومين ديفينيسيون ديالنا معرف في ار، والرسم امبوسيبل يكون في هذا المجال هذا من ناقص واحد وواحد. صافي، مزيان، ها واحد وها ناقص واحد، يعني الرسم ما خاصوش يكون هنا. مزيان. ثاني حاجه، ان هذا مالو كيقترب لاش، ها هو كونفيرج لايكغيك، يعني غادي يولي كونفيرج لاكس، يعني غادي يولي ها هو كونفيرج لاكس وكونفيرج لاش لواحد. ها هو، ولا ميم شوز هنايا غادي يكون كونفيرج اكس هنا لواحد. ها هو الرسم ديالنا، هذا فيما يخص الرسم ديال كوتونجونت ايبربوليك، يعني عفوا لو انفيرس ديال كوتونجونت ايبربوليك دو اكس. صافي، لو ارغيمون كوتونجونت، ولا كاين اللي كيقول لها بحال هكا كوتونجونت ايبربوليك كيدير موان زان دو اكس، راه بحال. سي تري بيان. دونك دابا حددنا الرسم ديالو شي سامبلومون. دابا نقدروا نحددوا اهم حاجه، وهي انه لو ارغيمون كوتونجونت ايبربوليك دو اكس اش كيساوي لنا واحد على جوج ln ديال اش ديال اكس بلس واحد اكس موان ان، حيث ان لو فالور ابسولي دو اكس، لا فالور ابسولي دو اكس مالو اكبر قطعا من واحد. مزيان، من هذا الرقم نقدروا نعرفوا الليميت، نعرفوا بزاف د الحوايج. صافي، دونك هادشي خاص تكونوا ضابطين. الو نحيدو ونحاولوا نستنتجوا هاد النتيجه هادي. الوغ لا ميم تكنيك اللي خدمناها في الحصص الفايتين نخدموها هنايا، اون بوز اكسيتيرا ونجبدوها. الوغ تبع معايا، اون بوز y égale le argument cotangente de x. مزيان. on a cotangente de y. دونك اشنو غادي نخدمو هنايا؟ غنخدمو القضيه ديال f عامل f موان زان دو x. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا x. صافي، يعني هنايا غتعطينا كوتونجونت، هانتوما شوفوا معايا، كوتونجونت ايبربوليك ديال لو ارغيمون كوتونجونت ايبربوليك دو اكس. اشنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا اكزاكتومون اكس، لان خدمنا هاد البروبريتي هادي، راه خدمناها في الحصص الفايتين ديما. صافي، دونك خاص تكون ضابطها. دونك هادي شنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا اكس. علاش؟ لان ايكغيك راه حطينا حنا كيساوي لنا داير للتبسيط. مزيان. وكنعرفوا انه كوتونجونت ايبربوليك ديال ايكغيك اش كيساوي لنا؟ هو كوتونجونت ايبربوليك دو اكس كيساوي لنا اكسبونسيال اكس اكسيتيرا، يعني بلاصه اكس اشنو عندنا هنايا؟ عندنا ايكغيك، يعني اشنو غتساوي لنا؟ تعطوني اكسبونسيال ايكغيك زائد اكسبونسيال موان ايكغيك مقسومه على اكسبونسيال اكس ناقص اكسبونسيال موان ايكغيك. عفوا ايكغيك، كلشي ايكغيك لان راه بلاصينا اكس بايكغيك. مزيان، حنا نخدمو بهاد الايكواسيون هادي ونجبدو ايكغيك. مزيان، الا جبدنا ايكغيك يعني جبدنا لو ارغيمون كوتونجونت ايبربوليك دو اكس، وغنلقاوها كتساوي هادي. غادي ندير هادي في هادي، نحاول نشر اكس في هادي، يعني تعطينا اكس اكسبونسيال ايكغيك ناقص اكس اكسبونسيال موان ايكغيك. اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا اكسبونسيال ايكغيك زائد اكسبونسيال موان ايكغيك. مزيان. دابا خاصني نطير على اكسبونسيال موان ايكغيك، يعني غادي نضرب كلشي فاش في اكسبونسيال ايكغيك. دونك هاد لي التكنيك هادي راه خدمناهم في الحصص الفايتين، يعني هادشي كامل غنضربو في اكسبونسيال ايكغيك. الا ضربنا تبع معايا اكسبونسيال ايكغيك في هادي تعطينا اكس اكسبونسيال جوج ايكغيك
ناقص هادي اكسبونسي موان إيكغيك، حيت غنضربها في اكسبونسي إيكغيك غتعطينا زائد إكس إيكغيك. هادي مع هادي تعطينا صفر. اكسبونسيال زيرو شحال غتعطيك؟ واحد. واحد في إكس يعني غتعطيك إكس. صافي كتساوي إيكال. مزيان. هادي في هادي غتعطينا اكسبونسيال جوج إيكغيك، لأن عطاتنا إيكغيك زائد إيكغيك. وهادي في هادي يعني ناقص إيكغيك زائد إيكغيك صفر، يعني غتعطيك واحد، يعني زائد واحد. سي تخي بيان. حنا الهدف ديالنا هو إيكغيك، يعني نجيبو صحاب إيكغيكات هنايا، ها هما إكس إكسبونسي جوج إيكغيك، وغادي نجيبها هنا ناقص إكسبونسي جوج إيكغيك. أشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دونك هاد إكس غنجيبها لهنا، دونك غتعطينا إكس زائد واحد. مزيان. غنعمل باش بالإكسبونسيال جوج إيكغيك غتعطيك إكس ناقص واحد كتساوي لنا إكس زائد واحد. الوغ هذا كيكافئ أن إكسبونسي جوج إيكغيك اش كتساوي لنا؟ إكس زائد واحد مقسومة على إكس ناقص واحد. سي تخي بيان. هادي كتكافئ إلى دابا هنايا فين غادي نلقاو المشكل، يعني خاصني ندخل الإلين هنا والإلين هنايا. الشرط باش ندخل الإلين خاصو يكون الإلين ديال إكزومبل زد، حنا نقولو زد، خاصو يكون هاد زد مالو ستريكتومون بوزيتيف، أكبر قطعا من الصفر. صافي مزيان. باش يكون معرف، لان قلنا وسط الالين خاصو يكون موجب قطعا. فوقاش هذا تيكون موجب قطعا؟ الا كان اش؟ الا كان القيمه المطلقه د اكس مالها القيمه المطلقه د اكس كبيره على واحد. صافي. الا كان اكس كبر من واحد غنحيدو المشكل. تصور كان هاد اكس موجب، نفترضوا انه موجب وكان كبر من واحد، يعني ان هذا كبر من واحد، يعني هذا بوزيتيف، وهنا راه زائد ما كاينش مشكل، يعني بوزيتيف، يعني هذا راه بوزيتيف. مزيان. افترض لي ان هاد اكس هذا خدالنا واحد العدد سالب، ولكن هاد السالب هذا مالو يكون بحال ناقص جوج. ناقص جوج، ولكن حيت كنديرو قيمه حيت كنديرو لا فالور ابسولو كيعطيك جوج، يعني راه كبر من واحد. يعني حيت نديرو ناقص جوج هنا، ناقص جوج ناقص واحد يعني ناقص ثلاثة. ولكن الفوقاش عندنا ناقص جوج زائد واحد يعطيك ناقص واحد. ناقص مع الناقص يعني غادي يولي زائد، يعني غادي يولي موجب. يعني كل ما كانت يعني ان لا فالور ابسولي دو اكس كانت كبر من واحد، هذا توجور بوزيتيف. صافي مزيان. اي كتبوها هنايا، اي بور توت لو فالور ابسولي كتبوها هنايا، اي لو فالور ابسولي دو اكس مالها اكبر قطعا من واحد. مزيان. الوغ هذا ولا نديرو القيمه المطلقه. صافي بلا ما دير هذه كدير القيمه المطلقه ديال هذا وتدخل ال. الوغ هذا كيكافئ لنا ان الا دخلنا دابا نقدروا عندنا الحق اننا ندخلوا ال ال ندير اكسبونونسي جوج ايكغيك اش كيساوي لنا؟ جوج ايكغيك. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الالين ديال اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. وما ننساوش القيمه المطلقه دو اكس اكبر من واحد. مزيان. حنا اش بغينا ايكغيك، دونك هذا كيكافئ ان صافي ايكغيك هاد جوج غنحيدوها. دونك ها هي هاد جوج غنجيبوها لهنا تولي واحد على جوج. دونك ها نتوما كيما كتشوفوا لو ارغيومون كوطونجونت ايبربوليك دو اكس اش كتساوي لنا واحد على جوج الين ديال اكس زائد واحد اكس مقسوم على اكس ناقص واحد. والشرط ديال انه لو فالور ابسولي دو اكس خاصو يكون اكبر قطعا من واحد. سي تري بيان. دابا غادي نشوفوا لو ارغيومون كوطونجونت، نشوفوا الاشتقاق ديالها لا ديريفابيليتي. الوغ نمحيو هادشي. الوغ باش نديرو ديريفابيليتي بلاصه ما ندير ديريفابيليتي ندير هاد لينا متساويين. صافي مزيان. يعني غادي نشد انا واحد على جوج ياك الين نتاع اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد وندير له الاشتقاق. سي تري بيان. صافي هذا كونستونت يعني يقدر يخرج من الاشتقاق، ما عندناش المشكل، احنا خرجنا من الاشتقاق، ولكن غادي يكون واحد على جوج. مزيان. دابا الاشتقاق ديال الالين كنعرفوا ان الين دو اف الاشتقاق ديالها اش كيساوي؟ كيساوي اف بريم على اف. سي تري بيان. يعني الاشتقاق ديال هذا يعني اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد مقسومة على اكس زائد واحد على اكس ناقص واحد. سي تري بيان. الوغ دابا نشدو الاشتقاق وما نساوش واحد على جوج، هادي ما نساوهاش، واحد على جوج ما نساوهاش. سي تري بيان. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد على جوج. هادي نقدروا نجيبوها لهنا يعني نقلبوها، يعني تعطيك اكس ناقص واحد
على إكس زائد واحد. الضرب هنا وهنا الضرب منساوش. الاشتقاق ديال هذا غنحطمو القواعد ديالنا، يعني الاشتقاق ديال إكس زائد واحد مزيان فاش في إكس ناقص واحد ناقص الاشتقاق ديال إكس ناقص واحد في إكس زائد واحد. مزيان، وما نساوش مقسوم على اش؟ على إكس ناقص واحد أو كاري. سي تخي بيان. شنو كتساوي لنا؟ واحد على جوج إكس ناقص واحد على إكس زائد واحد فوا اش. مزيان، هادي إلا درنا الاشتقاق واحد صفر، الاشتقاق ديال إكس هو واحد، يعني الاشتقاق عطينا واحد في هذا، يعني هذا عطينا إكس ناقص واحد ناقص الاشتقاق ديال هذا صفر وهذا واحد، يعني واحد في هذا، يعني غتعطيك إكس زائد واحد. علاش درت الأقواس؟ لأن نسبق هنا الناقص، يعني حيت غنحيد الأقواس غتولي هادي ناقص. مزيان، يعني تمشي لي هادي مع هادي مقسوم على اش؟ على إكس ناقص واحد أس اثنان. مزيان، هادي مشات مع هادي ياك، بقات لنا ناقص واحد مع ناقص واحد هي ناقص جوج، هي ناقص جوج. مزيان، اجي شوف معايا هادي راه كلشي ضرب، يعني هادي نقدروا نطيروا عليها غتمشي مع الأو كاري. مزيان، دونك غتبقى لي وهاد الجوج حتى هي تمشي مع هاد الجوج، دونك غادي يبقى لنا ناقص واحد مقسومة على إكس زائد واحد فوا إكس ناقص واحد. شكون هادي؟ متطابقة هامة، يعني غتعطيك ناقص واحد على اش؟ إكس أس اثنان ناقص واحد أس اثنان، يعني اش كتساوي لنا؟ ناقص واحد على إكس أو كاري ناقص واحد. ها هو حسبنا الاشتقاق. هنا المقلوب هاد الناقص هذا نقدروا ندخلوه هنايا باش يعطينا نفس النتيجة. وي يعني هاد الناقص هادي إلا دخلناه هنايا غادي يعطيك واحد على هانت هاد الناقص ندخلوه هنايا، ها هي نضربو هنا في الناقص وهنا نقلبو هادو مكاينش مشكل، يعني واحد ناقص إكس أو كاري. مزيان، الشرط اللي عندنا أن إكس شكون هو؟ معرفاش فهذا، يعني إكس خاصو يكون مالو إكس، هزينا هذا يعني إكس مالو القيمة المطلقة ديالو، ها هو إكس القيمة المطلقة ديالو أكبر من واحد. صافي، هذا في الديبار. دابا غادي نشوفو واش ممكن هنايا اشنو قلنا فوقاش كتنعاد من هنا لتحت هذا. إلا كان إكس كيساوي واحد صافي، واحد أو كاري يعني صفر، دونك واحد دخلنا هنا ما دخلش صافي، دونك حتى هنايا دونك هاد الاشتقاق وهنايا بوغ توت اشنو لو فالور ابسولو دو إكس أكبر من واحد. ها هي بوغ توت لو فالور ابسولو دو إكس أكبر من واحد، حنا درنا الاشتقاق ديالنا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، ونتلاقاو إن شاء الله في التكملة نتاع الكور إن شاء الله.